المهم الاخوان، غادي نتصنتوا لواحد اللحاس وخائن لوطنه، وغادي نجفف به الارض مزيان باش يتعلم. تصنتوا الاخوان، ومن بعد ديك الساعة ردوا عليه. التوقعات: ليبيا 25.45 مليار دولار، تونس 60.46 مليار دولار. خليو الجزائر حتى الاخر. المغرب 194 مليار دولار، موريتانيا 14.35 مليار ديال الدولار. شوفوا الجزائر جمعتهم كاملين كلهم ما وصلوش، جمعت الدول كاملة ما توصلوش للجزائر. شفتوهم جمعوا الدول كامله. المهم الاخوان، هذا واحد اللحاس pro max للنظام الجزائري. اش هو دا الكرغولي؟ اش دا من البترول والغاز باش يعطوه ليك انت اللي براني؟ فراه اللي خان الوطن ديالو مرة لا يؤتمن، لأنه قادر أنه يخون جوج وثلاثة وربعة إلى آخره. انت يا اللحاس اللي بارك تعطيني دوك الأرقام، حيد البترول والغاز اش غيشيط؟ شيط البرد. بينما سيادك المغاربة اللي هم رجال اللي خدموا بلادهم من à zéro، ما عندهم لا بترول لا غاز، وداروا ثروة وداروا اقتصاد بعروقي بكتاف ديالهم، ولاو كيتصدروا المراتب العليا. بسبب اش؟ بسبب الغيرة على الوطن، وبسبب الغيرة ديالهم على الوطن ديالهم، وبغاو الوطن ديالهم دائما يكون هو الأحسن والأفضل. رجال ماشي شميت، ماشي رعاوين بحالك اللي باعوا بلادهم بدنانير قليلة. ويا أسفاه أمثال ديالك عيب وعار أننا نسموهم حتى حيوانات، لأن الحيوان لا يخون بل الحيوان وفي. إذا أنت الله أعلم اش غادي نسموك. ما تنساش بلي هاد الأرض هي اللي رباتك وقراتك، وهي اللي هزاتك حتى وليتي راجل، ودابا كترد ليها الخير ديالها باش بأنك كطعن فيها. إذا عندك مشكل مع شخص سير قصدو ودير عليه فيديوهات وأطاكيه، وما تطاكيش البلاد ديالك الشريف، لأن هذه بلدك. ما معنى بلدك؟ أنا ماشي عندي مشكل مع أخنوش نوض نسب البلاد كاملها. اش هاد المنطقة صاحبي عندكم؟ ها؟ أليس حب الوطن من الإيمان؟ ها؟ انت دابا كتبلحس ليهم وكتلحس ليهم تما، كون كان فيهم الخير كون ردوه للمغاربة اللي تقاتلوا من أجلهم، وردوا ليهم الاستقلال ديالهم، وتعاونوا معاهم حتى ولاو رجال، وكونوا ليهم دولة وتعاونوا معاهم. المغاربة اللي اليوم تيسبوهم واليوم كيطعنوا فيهم، بل كانوا قبل رجال قوامون نصرة للحق، ونصروا الجزائر ونصروا المسلمين في بقاع العالم باش كلمة الحق وبالسلاح. جيتي انت كتلحس ليهم. لذلك شخصان لا يؤتمنان، شخصان لا يؤتمنان، ولا أحبهم وما عنديش معاهم. اللحاس اللي كيلحس لشي دولة كما كانت، والخائن لبلده كما كان. لذلك هذوك الناس اللي خانوا وطنهم وجاو في صف المغرب أنا لا أثقهم، لأنه كان فيه الخير ما يطعنش في بلاده. إذا كان عنده مشكل مع النظام متفق معك، ولكن تيحترم البلد. لكن انت كطعن في بلدك وتجي انت تورينا الرجله تي بي تي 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 مليار الدولارات. اش تعرف انت في مليار الدولارات؟ هذوك الارقام سير ديهم لا سميتو بخرهم 316 ولا ما عرفت شحال تما، والطوابير. سير اصاحبي سير تكمش.